وإلى أبد الأباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح، السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس، ارحمنا فليقم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر. طوباهم الذين بلا عيب في الطريق، السالكون في ناموس الرب. طوباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه، لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. بحفظه أقوالك. من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك. بشفتي أخبرت بكل أحكام فمك، وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك، بفرائضك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك. اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهائي
أحكامك في كل حين. إنك إن طهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك، انزع عني العار والخزي، فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك، لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك، أخبرت بطرقك فاستجب لي، علمني حقوقك وطريق عدلك، فهمني فألهب في عجائبك. ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني، وبناموسك ارحمني، إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تخزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين، فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي، اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم، أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك، وانزع عني العار الذي حذرت منه، فإن أحكامك حلوة، ها قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدلك. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة، لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق، لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك
ابتغيت وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أغزى ولهبت بوصاياك التي أحببتها جدا ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا وتأملت فرائضا. كلامك الذي جعلتني عليه أتكل هذا الذي عزاني في مزلتي لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية أما أنا فعن ناموسك لم أمل تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركوا ناموسك حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب فقلت أن أحفظ وصاياك تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك ربطات الخطاط التفتت علي أما شريعتك فلم أنساها في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك من رحمتك يا رب امتلأت الأرض فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك صلاحا وأدبا ومعرفة علمني لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أزلل أنا تكسلت والآن حفظت كلامك صالحون أنت يا رب فبصلاحك علمني حقوقك قصر علي ظلم المتكبرين وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك تجبنا مثل اللبن قلوبهم وأنا لهجت بناموسك خير لي
أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. جبلتاني فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتيني رأفتك فأحيا لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع. علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصاياك. ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك. وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت. كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان. ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني. كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فمك. محب البشر. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك.
ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مزلتي، إلى الدهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت، إياي أنتظر الخطى ليهلكوني. ولشهادتك فهمت، لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. فهو طول النهار تلاوتي، علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد، أكثر من الذين يعلمونني فهمت، لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي، لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا، أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. ونور لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك، تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يدك كل حين وناموسك لم أنسى، أخفى لي الخطاط فخان ولم أضل عن وصاياك، ورست شهاداتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافأة. أبغضت ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري
وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جاز عدو. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوز علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك. اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسا. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر. لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتي كقولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم. أوصيت كثيرا بالعدل والحق،
للذين هم شهادتك. غيرت بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصو قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد. فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب. إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي وقت السحر لألهج في جميع أقوالك. فأسمع صوتي يا رب كرحمتك. وبحسب أحكامك أحيني. أقترب بالإسم للذين يطردونني. وعن ناموسا ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي. منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني من أجل كلامك. أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب. حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني. وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك. وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. اضطهدوني بلا سبب ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك
كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسا فأحببته. 7 مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب ووصاياك حفظتها، حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب. المجد لك يا محب البشر. فليد توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني يجيب بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنساك.